مساء الخير مساء الرحماني. مساء الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بونسوار تو الموند. أهلا وسهلا كل الناس اللي يتبعوا فينا، وماذا بهم يعني يبلغوا بعضهم باللي هذه قناة جديدة يوتيوب، لأن القناة الأولى تاع جبهة القوى الحية غلقوها لنا تعسفيا. دونك اون في واش نقدروا نديروا خلاص. Monsieur Rahmani, aujourd'hui c'était le 41e vendredi donc, du Hirak algérien. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire sur la journée d'aujourd'hui? هي تحية للشعب الجزائري، يعني في داخل الوطن وفي خارج الوطن. التعبئة ما نقصتش، تصعيد كاين تصعيد، لأنه عاد التظاهرات حتى في المساء كاينة، رغم أننا احنا نقولوا تظاهرات الليل خطيرة، نعاودها تظاهرات الليل خطيرة، تظاهرات الليل خطيرة، تظاهرات الليل خطيرة، لكن الله غالب. لكن ودي يسمعونا الناس ويحبسونا من التظاهرات الليلية هذه، لأنها تمد الفرصة للبلطجية نتاعهم، لي مارشنار نتاعهم، باش يخلقوا مناخ اللي يخلي خاين الأركان والناس اللي معاه يخرجوا الجيش. وهذا موضوع نقدروا نرجعوا له، فهمنا الناس بزاف، نقدروا نرجعوا له مرة أخرى. لكن سمعنا باللي غدوة يوم السبت لي جي تي ا وبعض لي سانديكا يحوسوا يخرجوا العمال باش يساندوا القايد صالح. ندائي إلى العمال، القايد صالح كلاكم وكلا رزقكم ورزق ولادكم، القايد صالح همشكم، القايد صالح والمنظومة الشيطانية العصبة اللي مسلطة على الجزائر هي أسباب الهموم نتاعكم. لا كان خرجتوا تساندوه راكم ما تحشموش حتى من الخلصة اللي يعطيكم فيها. المخير فيكم تشد له 15 يوم. نقابات الناس طرحوا أسئلة علينا، قال لك علاش إضرابات ما نجحتش؟ أولا نداء إلى الإضراب لازم يكون عندك نقابات، والإضرابات عادة تكون عمالية يقوموا بها النقابات. لما كانت الجزائر عندها نقابيين تاع الصحة ورجاله وفحولة كانت كاينة إضرابات، دخلهم بومدين الحبس وخرجهم، والجيش اللي دخل وخرج وجا، لكن ما حبسوش. لكن درك النقابات اللي عندنا نقابات شكارة، نقابات على نفس يعني التكوينة نتاع الطبقة السياسية الجزائرية، نفس التكوينة، طبقة خامجة، طبقة تاع شكارة، تاع عبودية، تاع مصالحها الخاصة. دونك هنا نداء للعمال، ما تتبعوش النقابات نتاعكم، فهي نقابات خاينة، مديتكم للذبيحة بيدها، لأنه لسان خاين الأركان الناس اللي معاه فهو خاين للوطن. ساند عميل وخاين، راك عميل وخاين بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. Monsieur Rahmani, on a vu que هذه المنظومة الشيطانية استعملت العنف. Monsieur Rahmani, on a vu que هذه المنظومة الشيطانية استعملت العنف اليوم ومعدي enfin tous les jours. الناس كيخرجوا استعملوا، شفنا في بويرة. السؤال نتاع السيدة راهو يقول شفنا بلي العنف، الشرطة وقوات الأمن قاعدين يستعملوا في العنف، كل يوم يزيدوا في درجة العنف. أولا ولا كاين الضرب والتعذيب في مراكز الشرطة ومراكز الدرك، ولات كاينة الاختطافات الليلية، ولات كاينة الاعتقالات الليلية. بيان سير باسكو ما عندناش قضاة، حتى من هذوك القضاة اللي يسميهم قضاة منهم من الحكم اللي حاكم فيهم داير تمسخر بهم كما يحب. قضاة ثاني يدخلوا في مجموعة الخونة. قلناها من قبل ونعاودوها. الناس اللي قالت رحماني عنيف ربما ما خيرتش العبارات نتاعي هذاك الوقت، لكن أنا لا أنادي بالعنف، أنا أنادي بحق الدفاع عن النفس، لا ليجيتيم ديفونس.
حق إلهي وحق قانوني وحق دولي. الدفاع عن النفس مقنن، خاصة كي نعود أنا أعزل وأنت مسلح، فهنا راني في الشرعية تاعي. كذلك وجه نداء للشرطة وعناصر الدرك، قول لهم احشموا على أصلكم، راكم ميليشيات. منذ 9 جويلية سقط القانون، راكم ميليشيات والشيفان نتاعكم مدايرينكم شيفونا دي سيربيير نشاشف، والشيفان نتاعكم قيادة الأركان الخاينة مدايرتهم دي سيربيير. حتى من فام دو ميناج مع احترامي للعمل نتاعها في وزارة الدفاع elle est plus respectée على كوميسار ديفيزيونير. دونك يحشموا شويه على رواحهم ويجيوا من جهه الشعب، لانه الشعب قاعد يطالب بالحريه، قاعد يطالب بالامل، قاعد يطالب بالاستقلال، قاعد يقول لي جينيرو على بوبال، قاعد يقول العصابات لا وانتم تساندوا في العصابات ورايحين يدخلوكم في دوامه عنف. هذا خاين الاركان، وكي يدخلكم في دوامه عنف تخلصوها انتوما، لابس توني زرقاء ولا توني خضراء ولا عاطينك غير سروال وزويجه تاع سياده وسموك باتريوت. Monsieur Rahmani, vous pensez que on a l'impression que Hada El Gaïd Saleh, de toutes les façons, n'écoute pas Chab Jazairi. 42 millions d'Algériens d'or, il les écoute pas, alors qu'il a bien entendu le Parlement européen. قايد صالح قاعد يديكلاري في هضره تاع مهابل، يقول للناس في التلفزيون نروحوا العالم موش قاعد يشوف، والسفارات ماشي قاعده تشوف، واجهزه المخابرات العالميه ماشي قاعده تشوف. يقول لهم ملايين الناس تتظاهر وتطلب في الانتخابات. القايد صالح معتوه عقليا، القايد صالح غير اهل للقياده وغير اهل للمنصب نتاعو، وشرعيا وقانونيا المنصب نتاعو موش تاعو. تاع مهابل مخرفين. وعلى هذه انا نطلب تمرد الجيش، انه الجيش يتمرد، لانه ايها الجيش الوطني الشعبي راهم رايحين يرجعوك شيفونا، راهم يهزوا الضباط يديهم الحبس على والو. راهم دايرين شواكر في البلاد بدون قانون، ما كان حتى قانون. القايد صالح القانون تاعو حسب كيف ناض الصباح، ينوض الصباح نافحت له ما يقيس حتى واحد، ينوض الصباح مغش يدي 80 الحبس، عقداء ورواد. سي با كيفو نو، لازم تمرد دركا، لازم الجيش يتمرد. الجزائر في خطر، عاد عندنا اون جيرونس اوروبيان. شكون فتح قضيه البرلمان؟ Et d'ailleurs, pouvez-vous me dire, oui, qu'est-ce qui s'est passé et est-ce que vous pouvez nous expliquer exactement ce qui a été dit? Parce que je crois que les réseaux sociaux الناس ما فهمتش. بون لي ريزو سوسيو باش نتفاهموا يا جماعه كاين الذباب نتاعهم بزاف، يضخم الامورات ويغير المفاهيم. Non, l'intérêt de cette, est-ce que elle est positive ou négative pour le... اولا سي بوزيتيف للثوره الشعبيه، سي بوزيتيف. سجناء الراي البرلمان الاوروبي عنده الحق يجتمع على اي دوله. ضيروا الجزائر حلوا الدوسي تاع كوبا شغلوا. بصح شكون خلى البرلمان الاوروبي يفتح حاجه ملف اسمه الجزائر؟ شكون؟ موش القايد صالح. شكون خلانا درك عرضه الى لوبيات في وسط البرلمان الاوروبي، تلاعبات دوليه في وسط البرلمان؟ هذا بقرة الاركان والناس اللي معاه. وكذلك نحب نفهم الشعب الجزائري حاجه تريز امبورطونت. كاين ناس الكنائس اي ما تغلطوش، او غلق الكنائس البروتستانت بالعربيه ما على باليش، تاع البروتستان. هذا على بالكم شكون البروتستان في العالم؟ الانجليز والامريكان. على بالكم باللي امريكا راهي في مرحله انتخابيه. على بالكم باللي قرارات المجمع الاوروبي هذا جات باه تجيب اكتور واحد اخر، ممثل واحد اخر
في القضيه الجزائريه اللي هي امريكا. علاش شكون دار لنا الشيء هذا؟ خاين الاركان، كلب الاركان اللي معاه. انا ما نهضرش على هذوك بن صالح وبدوي، بور مو هذوك سي دو لا ميرد، يعني فريمون ما نهضرش عليهم خلاص باسكو عندي انا بابي تواليت وهما سي لا ميم شوز. شكون حل الدنيا هذه علينا؟ شكون ما سمعش للشعب ويحوس يدينا للعنف والدمويه؟ شكون يدعو للعنف؟ خاين الاركان والاركان. شكون يحوس على الدمويه؟ خاين الاركان والاركان. شكون خلص الاخصائيين اللي جاوا من امريكا ومن انجلترا ونصهم صهاينه باش يكسروا الثوره الجزائريه؟ خاين البعير، خاين الاركان والناس اللي معاه. شكون عنده مصالح في اوروبا وفي فرنسا؟ خاين الاركان والناس اللي معاه. شكون ما يحترمش القانون؟ خاين الاركان والناس اللي معاه. ولما نقولوا الناس اللي معاه ما ننساوش المدلولين اللي هي الطبقه السياسيه، رحابي، جيل جديد، بوشاشي، زبيدة عسول. هادو المدلولين اللي ما قدروش يكون عندهم صوت تاع سياسيين يقولوا حبسوا علينا الكرناج هذا، حبسوا علينا هذا الهم، رايحين تديروا البلاد للتهلكه. قاعدين يتبعوا لي في البرلمان يقول لها واش قال البرلمان مليح؟ لا لا مليح. واش قال البرلمان الاوروبي؟ لا لا مليح. قرر وانتوما ما درتوش، فتحتوا المجال البرلمان الاوروبي. انتوما يحصلوا به، انتوما اللي تجيو البلاطوهات في فرنسا وتهضروا، انتوما فتحتوا المجال. ويتهموا الناس بالعماله. قال لك الناس رايحين نهار الحد يمشيو. انا تاع نهار الحد راني قلت ما على باليش رايحين نهار الحد، لكن سيت اون اكسيون نساندها. روحوا كاع لبروكسل نهار الحد. اللي هو البروبليم، رغم اني عندي تحفظات على من نادى على هذا الواحد، لكن هذه قضيه شخصيه، قضيه سياسيه تجي من بعد، لانه في الجمهوريه جديده احنا نقضيو على الكذب. كل واحد لبسوا له الكوستيم اللي قدو امام الشعب، والشعب يدبر راسه من بعد. اصحاب الفيراجات والدورات والعالم صغير كما قال الشاعر زهير بن ابي سلمى: ومهما تكن في امرئ من خليقه وان خالها تخفى على الناس تعلمي. نعرفوكم بكل لبسوا لكم كوستيمات قدكم بكل سوز اكسبسيون امام الشعب وبراءة من الله. لبسوا لكم بكل كوستيمات، كل واحد نعلقوا له البيديغري تاعو. Donc, Monsieur Rahmani, si la fermeture de l'Église protestante a fait bouger les États-Unis, Elle va faire bouger les États-Unis, c'est du lobbying. Ok. Qu'est-ce qu'elle veut les États-Unis pour l'Algérie? Parce qu'elle a un intérêt. C'est quoi l'intérêt des États-Unis? Les États-Unis ne veulent rien. Les États-Unis, elle est en position électorale. D'accord. Si l'Église protestante elle est menacée, l'Église protestante américaine va impulser le politique américain à réagir. Dans ces cas-là, si l'Amérique vient en tant qu'acteur direct dans le conflit algérien, eh ben la position de la France va changer. Seuls les Américains peuvent fléchir la position de la France. شكون معطل ويسوتني في الخاين صالح والناس اللي معاه؟ فرنسا. والأوروبا منها خايفة الجزائر تهرد ويطلعوا لها ديجا 2 ملايين باسبور روج اللي عايشين معنا في الوسط، بلوس افريقيا اللي تعود مدارتنا قنطره طالعه، لانه اون فاك ديميغراسيون كبيره تدخل لوروب تفلق لوروب. هذه قالوها. فوالا دونك يا دي لوبينغ. مي حنا ولينا شكون ردنا حنايا؟ شكون الكلب بن الكلب اللي رجعنا حنا ألعوبة يلعبوا بينا لوبيات البرلمانات العالميه؟ شكون؟ كون موش بقره الاركان والجنرالات اللي معاه. Monsieur Rahmani عنده كومون دي بواشيش دون لا تيت. دونك انا انادي انه الجيش يتمرد. فوالا قلناها لا ديرنيير. فوالا دركا انادي انه الجيش يتمرد، لانه المرحله خطيره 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 جدا، والقايد صالح راح يدينا للدمويه. هو اللي يدعي للعنف، قايد صالح هو مول العنف، هو اللي يحضر العنف وهو اللي قاعد يحضر العنف. سي قايد صالح واصحابه هما يحضروا العنف. فعلى الجيش التمرد والاخذ بزمام الامور لحمايه الجزائر، وهذا الدور الدستوري تاعو.
في اي دستور كان. الجيش يحمي الجزائر من شكون؟ من خاين الاركان والناس اللي معاه. على الجيش تمرد برك. هذا الراي تاعي انا نطلب من الجيش يتمرد. ماشي الراي تاعك برك، ميم الشعب الجزائري. اليوم الشعب الجزائري كيخرج يديزي بيان الشعب يريد اسقاط القايد صالح. قايد صالح الناس اللي معاه اللي قالوها في اليوم الجمعه. دونك اون برانسيب الشعب يبوج، الجيش يبوجي. انا قلت لك مدام ما على باليش كيف الجيش راح يبوجي. فهمني حاجه واحده، من واجب كل ضباط الجيش النزهه التمرد على القايد صالح وجنرالاته. هذا راهم طحنوكم ورايحين يطحنوكم، وكل يقعدوا هذا الناس والله العظيم يعشيو دي كولونيل يخدموا في لابولونجري في الليل. والله يرخصوكم ويدلوكم في بلاد معمره بالخيرات، رايحين تعشيو تخدموا فرودور في الليل. ونقولها ونعاودها، صارت في سوريا، صارت في العراق، صارت ان بو بارتو. طحان تاع قايد صالح والناس اللي معاه خونه عملاء، خطر على الجزائر وابناء الجزائر. راهو حب يقتل الشعب الكلب بن كلب هذا. il veut tuer le peuple. حبوا يعاودوا سيناريو التسعينات بطريقه واحده اخرى يحصلوا في الشعب بلو سوفيستيكي tout simplement. Donc, monsieur Rahmani, ils ont fait appel à des entreprises, à des lobbies extérieurs pour leur organiser C'est pas des lobbies, c'est des experts. Des experts en quoi? Des experts spécialisés dans la désorientation, la désinformation et dans ce qu'on appelle la lutte contre les mouvements révolutionnaires et les grèves. Qui m'a les gilets jaunes, جابوا لهم les black je sais pas quoi. سيتو كسروا لي جيلي جون، حطوا في وسطهم ناس لابسين حاجه كحلايه دي كاسر. الشعب مشاش مع لي جيلي جون. هذه سيت اون استراتيجي بور كاسي ان موفمون سوسيال. Donc, ce qui se passe aujourd'hui en Algérie, les دخلوا des voyous au milieu qui مساوات في بويرة. Donc, c'est une stratégie. Une stratégie venue de l'extérieur. C'est-à-dire que le Gaïd Salah a payé des gens. بدراهم الجزائر انظرها. باش يجيو يقتلوا. نعم a payé des gens باش يجيو ينعتلوك فيقتل الشعب. يعني لي 40 مليون d'Algériens يروحوا يقتلوه. هي اي هكذا فهموا والله ما فهموش. راهو سلك مليون دو دولار دي اكسبير باش يجيو يبيلوتيو لا ديستابيليزاسيون تاع الحراك. لا توري بيان سور. باش يجيو يقتلوا الشعب الجزائري. اللي ما فهمش الشعب الجزائري لازم الجيش يفهم. قايد صالح عميل وخاين وخطر، والواجب نتاع الجيش حمايه الوطن وحمايه الشعب، لانه الخطر المحدق بينا احنا درك موش من الخارج، راهو من الداخل. خاين الاركان والناس اللي معاه هما الخطر المحدق. وبيان سور ما ننساوش السياسيين هذو درك وانا نسبهم من قبل باسكو نورمال، مي دركا يتباتاو تاع السبان. ناس علاش خايفين؟ علاش ما يهضروش؟ باسكو بكل عندهم التبن في كروشهم، بكل ماكلين التبن اللي يتحرك يقولوا له البريك يشعلوا فيك. دونك ما تصلحوش. C'est-à-dire qu'ils ont des dossiers contre ces gens, ou là ils font partie. Non, beaucoup عندهم des dossiers, beaucoup ils sont sales, beaucoup c'est pourquoi ils peuvent rien faire, ils peuvent pas bouger. Beaucoup sans exception. أنا قلت لك كنت يوفق الله عز وجل وندخلوا في المرحلة الانتقالية. احنا جبهة القوى الحية بإثباتات، كل واحد لبسوا له كوستيم أمام الشعب. قال روح أنت هاك واش كنت، هاك واش درت، ها واش عندك واش ما عندكش. لبسوا لهم بكل الكوستيمات وبعد نخليو للشعب الخيار. Monsieur Rahmani, on revient à l'Union européenne qui a demandé Marhala Intiqaliya. Qui va la faire? C'est ça le malheur. S'il y a une transition, eh bien tous les acteurs politiques sont censés être dedans. Marhala Intiqaliya, donc كل الفعالين القوى السياسية راح تكون فيها. Vous venez de le dire, personne n'est valable. وانا واش قلت لك مدام؟ كي تيجي مرحلة انتقالية كي نسلموا بك بطابله وحده، من بعد حنا قال انت هاك واش كنت تنوض، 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 وانا هاني واش كنت نوض، وخلي الشعب باسكو الكذب تيفيني.
عندنا تحركات الناس اللي خرجت للخارج وين راحت وين قعدت واللي كانوا مع الخليج واللي كانوا مع الترك واللي كانوا مع قطر واللي كانوا مع الصهيونيه العالميه واللي عندهم دي زاكسي واللي عندهم دو فينونسمون اون سي تو لي زالجيريان صاف تو اطارات نتاعنا على بالهم كلش. مسيو رحماني هذا القايد صالح يسي كو ميم يهرب من الجزائر il sera repéré partout dans le monde. C'est pour ça qu'il a pris le choix de tuer les Algériens. ما عندوش وين يروح دركا سي فيني ما عندوش وين يروح باسكو علاه هذا مام القرار تاع البرلمان الاوروبي ما عندوش يعني قوه تسمح له بالتنفيذ لكن عنده قوه لوبي قوه ضاغطه سياسيه. Donc tout sera bloqué. دوكا القايد طالح في مرحله اخرى كون يجيو ناس فصائل من الشعب الجزائري تروح للعنف ابا البرلمان الاوروبي صادق عليها غيبيا وقبل الوقت. Monsieur Rahmani, est-ce qu'il peut être condamné par le tribunal international s'il continue comme ça? Il sera condamné. Non, aujourd'hui, il y a eu des actes, il y a eu des personnes, d'ailleurs, il y a une personne qui a perdu son œil. C'est un crime contre l'humanité. Tout ce qui ça a été fait depuis 62 l'Dork, il y a eu des crimes, il y a eu des épidémies, mais il y a eu des crimes contre l'humanité. Non, mais الدمويه اللي حابين يديروها هما هذه تقدر تكون اخطاء تاع حفظ الامن ما نقدروش ناخذوها بعين الاعتبار هي جريمه لكن ما ناخذوش بعين الاعتبار من الناحيه الدوليه. بصح المرحله الدمويه اللي راه يخطط لها الكلب تاع صالح باش يريكوبيري اليد على الجيش الوطني الشعبي هذيك هي اللي تديه ماشي تديه باسكو راه واقف في حساباته بيدينا ما عندوش وين يروح يدخل الجزائر في الدمويه ما عنده لا هو يروح لا فاميلته عندها وين تروح. Monsieur Rahmani, est-ce que vous pouvez parler un peu de شوية هادو اللي راهم نعيط لهم شوية لي 5 شوية تاع نهضر على واحد برك. bon parce que c'est le C'est le seul. Bon, pour détendre l'atmosphère, أنا اندهشت اندهاش كبير. سبحان الله عندنا حاجة اسمها بنقرينة في الجزائر. Qu'est-ce qu'il a de particulier, Monsieur Rahmani? Il est extraordinaire. Sur quel plan vous dites extraordinaire? Sur quel plan? Sur le plan تاع الرخص. يعني أرخص منه يعني بربي إن شاء الله الأجيال الجاية ما يعودوش يقول لواحد أنت رخيص يعود يقول له أنت بنقرينة. جامي شت رخيص شماتة وكلون وكوميك وجهه بلاندي يعني بلانداج تاع الصح ماشي تاع طنق كيما بنقرينة. مي سي انكرويابل اوطون الاخرين بانديه كلاب اباليسه مي هو سي لو توب عندي انا سي لو توب نتاع استغباء الشعب الجزائري. هو une insulte. D'ailleurs, je ne pense pas qu'il soit algérien, Monsieur Rahmani, puisqu'il refuse, il dit qu'il n'est pas amazigh. Tous les Algériens sont amazighs. Lui, il refuse. يا اختي اختنا منه عنده الحق. ماشي جزائري. لا سي ان اكستراتيرستر. اختنا منه ماشي واحد كيما عندها هي. لا والله ما كانش ça n'existe pas. Des gens comme ça n'existe pas. Candidat présidentiel هكذا mais ça n'existe pas. يعني لو كان يجوز هذا ce serait ça y est. Je crois que les Algériens vont tous quitter l'Algérie. Il faut quitter l'Algérie. Avec un président pareil. Ah non, avec un Bengrina Raïs, il faut quitter l'Algérie pour tout le monde. نقولها درك ماشي نضحكها sérieux. لا عقبوا لكم بنغرينا رايس غير كيتيو l'Algérie بعد. Donc, Monsieur Rahmani, quel conseil vous pouvez dire aux Algériens aujourd'hui pour le 12 décembre? Comme le titre le dit, 12-12, là il y a لا يجوز. Il faut bloquer les élections présidentielles مهما كانت الظروف. لازم ضرب الانتخابات الرئاسية مهما كانت الظروف. إيقاف الانتخابات الرئاسية حقن لدماء الجزائريين. توقفوا الانتخابات ما يسيلش الدم. تخليوا الانتخابات راح يسيل الدم واللي حيسيلوا الخاين صالح والناس اللي معه.
Ah oui, ils vont se venger. Hein. Ah, ils ont une... شوف أيها الشعب الجزائري باش تريح نوعا ما في الحراك نتاعك وتريح في الثورة نتاعك وتأمن الرصاص، وقف الانتخابات بشتى الطرق والوسائل، باسكو هما يسناو يجيبوا رايس يعقبوا به العنف ومن بعد تبدا لا ريبريسيون، وديجا بدات ضرب في السجون، تعذيب ديجا بدا. Monsieur Rahmani, des questions qui vous demandent concernant le CRUA. Voilà. الكرويا في نظرنا هو الحل، لأنه الكرويا c'est un comité révolutionnaire pour l'union et l'action. يعني الكرويا كرويا.org للالتحاق بالكرويا. الكرويا لازم يولي قوة سياسية ضاربة، قوة سياسية حقيقية فيها كل الاتجاهات وكل التيارات، وراح يسير بطريقة نخبوية ديمقراطية من أجل حماية الجزائريين ومصالح الجزائريين. راح يكون يعني عنصر فعال في المرحلة الانتقالية إن وفقنا الله إلى مرحلة انتقالية. الكرويا، فيف لو كرويا، فيف لو كرويا، فيف لو كرويا. Une question qui vous dit si vous voulez, faites appel à d'autres opposants et commencez à réagir à ce qu'ils font. D'abord, il faut que je trouve les opposants et j'ai fait appel à tout le monde. Et là, je ne fais plus appel à personne. Je fais appel aux cadres, aux technocrates. Les opposants عيوني parce que كل واحد عنده مصالح وعنده ربوبة تابع لهم. أنا ما عندي حتى واحد، أنا حر. أنا نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله وما نسجد لحتى واحد. دونك واحد ما يزيد يطلب مني نتصل بأي عبد ولا أي شخصية. الكرويا مفتوح للناس بكل يتفضلوا الكرويا. في الكرويا نقعد مع الناس الكل، لكن كرئيس حزب ما نقعدش معهم خلاص. Monsieur Rahman, il y a une question qui vous dit pourquoi ne pas lancer une sorte de Wikileaks en ligne pour dévoiler tous les dossiers dont vous parlez. Une chaîne YouTube غلقوها لنا يعني تعسفيا sans aucune raison. نديروا اون باج فيسبوك يغلقوها ويخلقوا لنا 1000 باج فيسبوك نتاعهم هما. واش نفتحوا؟ امور ميت في يدينا. وسائل التواصل الاجتماعي في يد المال والاموال ومتحكم فيها الدول الخليجيه ودي بلاتفورم في قطر في مصر حتى في تونس الشقيقه كاين دي بلاتفورم. الدور نتاعهم الرقابه على كل ما يكتب وينشر باللغه العربيه. Il y a une autre question qui vous dit il faut s'emparer de tous les consulats en Europe et ailleurs immédiatement pour leur montrer notre force et notre détermination. Et ils ne peuvent rien faire car ça appartient aux Algériens. En parlant des pays. Déjà, je lance un appel aux Algériens de l'étranger. Le vote commence avant le 12-12. Il faut encercler les consulats et prendre en photo tous les gens qui vont voter dans les consulats. Désolée. De toute façon, ce qui est sûr, il faut réagir, il faut bloquer le vote au niveau national et au niveau de l'international. ما لازمش تكون انتخابات. ما لازمش تكون انتخابات. ما لازمش تكون انتخابات. Bon, كلمة أخيرة. Je sais pas ce qui s'est passé, monsieur. Facebook, oui. كلمة أخيرة، يعني إن شاء الله الشعب يكمل في التعبئة تاعو وينظم نفسه بطريقة عفوية كما كانت الثورة عفوية، ينظم نفسه عفويا ويحطم هذه الانتخابات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.